في أول اختباراته الودية تحت قيادة مدربها الجديد البوسني فلاديمير بيتكوفيتش، دخل المنتخب الوطني الجزائري مباراته أمام بوليفيا على ملعب نيلسون مونديلا بروح جديدة وعزيمة كبيرة. اللاعب أمين غويري كاد أن يفتتح التسجيل مبكرا، لكن الحارس البوليفي تألق في مرة أولى، ثم القائم رد الكرة الثانية. بعدها كاد يوسف عطال بتسديدة صاروخية أن يهز الشباك، لكن الحارس البوليفي تألق. ثم رد الضيوف ببعض المحاولات لكن دون جدوى، ليعود بعدها المنتخب الوطني الجزائري للهجوم بتسديدة أخرى من نبيل بن طالب، لكنها مرت جانبية ببضعة سنتيمترات. وقبل نهاية الشوط الأول بدقيقتين تمكن اللاعب أمين غويري من افتتاح باب التسجيل للمنتخب الوطني الجزائري بعد عمل مميز من زميله ياسين إبراهيمي. هدف أفرح الجماهير الجزائرية، لينتهي الشوط الأول لصالح الخضر ب1-0. ومع بداية الشوط الثاني بدا وكأنه هناك خلل في تمركز اللاعبين الجزائريين، نجم عنه خطأ دفاعي من اللاعب عيسى ماندي، تمكن على إثره المنتخب البوليفي من معادلة النتيجة في الدقيقة 47 عن طريق اللاعب كارميلو. بعدها انتفض المنتخب الوطني الجزائري ببعض المحاولات لكن دون جدوى، ليتمكن منتخب بوليفيا من إضافة الهدف الثاني في الدقيقة 70 عن طريق اللاعب خوسيه ساغريدو. المنتخب الوطني الجزائري رد بعد 9 دقائق من ذلك بهدف التعادل عن طريق اللاعب ياسين بنزية، وهدف ثالث في الوقت بدل الضائع عن طريق المدافع عيسى ماندي، ليحقق بذلك محاربو الصحراء انتصارهم الأول تحت قيادة مدربهم الجديد فلاديمير بيتكوفيتش، والذي قال بعد نهاية المباراة: ستكون هناك تغييرات في المباراة القادمة أمام جنوب إفريقيا. وأضاف كذلك: الجمهور الجزائري كان رائعا وآمن بالمنتخب، والأجواء اليوم كانت مميزة بملعب نيلسون مونديلا. وواصل: أعرف جيدا الشغف الكبير للجماهير الجزائرية وعشقها لمنتخبها. هناك عمل ذهني كبير ينتظر المجموعة، خاصة لما نقع في وضعيات صعبة. جوانب كثيرة علينا تحسينها، بدأنا العمل فقط منذ أسبوعين، ونحتاج إلى الوقت للوصول إلى أشياء إيجابية.